همم سمات نحو السماء فأشرقت شمس النجاح مشاعلا وضياء، وبدت كغيم بالعطاء تجمعت قطراته غيثا هطولا حار. ومرحبا بكم في ختام حفلنا اليوم في مسابقة أجمل صوت. زي ما انتم عارفين في المرحلة الأولية كان معانا 14 متسابق بعد تصويت المعلمين. تأهل 6 متسابقين وهم علي مرعي، عبد الله مريفي، عبد الإله، عبد الباري، عامر موسى، محمد علي. والآن نبدأ مع أول متسابق، والتي تعرفوا حول هذا المتسابق أكثر نترككم مع هذا الفيديو. عامر موسى ثاني مسابقة أحسن صوت. إن شاء الله يصوتوا لي. لا تنسون أن عامر موسى في الصف الثاني ابتدائي. انت في صغري تجيني تمسحين موعيني في حنانك تحتضيني ومن جنة فوق جنة اسمنا يبي دعاتك اتوافق الفراتك وتعب في عماتك ومن جنة فوق جنة لدينا تتعب تتعب تسقيني سنة تسهر ليالي نحضرنا للعطاء. ربي طول عمرها واغفر الأرض الخطا، لازم نعطينا جاه ونعطبنا للعطاء. ما شاء الله تبارك الله، تحية كبيرة والعلم. عامر ايش تقول؟ أقول صوتوا لي لا تخلوني. ما شاء الله صوت مؤثر وجميل. والآن نودع المتسابق عامر. إذا كان عجبكم صوت عامر صوتوا له. والآن مع المتسابق الثاني، وللتعرف أكثر نترككم مع هذا الفيديو. محمد علي الصف الثالث ابتدائي. أجمل صوت. لن تكفوني صوتوا لي ولا ينسوني. اجبروا محبوب بقوة. ما شاء الله صوت جميل ومؤثر. والآن نودع المتسابق محمد علي، وننتقل للمتسابق اللي بعده، وللتعرف أكثر نترككم مع هذا الفيديو. اسمي عبد الله محمد موسى، الخامس الابتدائي. أجمل صوت. صلى عليك الله يا خير الورى، بعد بحبات الرمال واكثرا. صلى عليك الله. أقل صوتي لأن عبد الله من الصف الخامس الابتدائي. لولا
شاء الله صوت جميل ومؤثر. وش تحاول تقول للجمهور؟ والآن ننتقل للمسابقة اللي بعدها، واللي تعرف أكثر ندخلكم مع عبد الباري محمد موسى، 5 ابتدائي. مسابقة أجمل صوت. أتوقع اللي صوتوا لي معكم عبد الباري محمد موسى. يا شافي العينا وشافي الزنا، والله انه يداوي الجرح ويشفاني، ما حد مثلك يا في العلا، كل يشوفه وعطره يقبل وجاني، من جو نهايه بس سهل ساير مسكتي ليل غير تبي يحزاني، ودي بقربه ودي بحبه، لأن قلبه تفتاني يا طيحاني. ما شاء الله تبارك. أحب أقول صوتوا لي معكم عبد الباري. ما شاء الله جماهيرية كبيرة لعبد الباري. والآن نودع عبد الباري وننتقل للمسابقة اللي بعدها، واللي تعرف أكثر دعونا نشاهد هذا الفيديو. مشاري عامر راشد. أستاذ كورة يا أستاذ. صوتوا لي. لا يهمك لا يهمك لا يهمك يا وطننا، كلنا ضد الفتن والعنصرية، من شمال المملكة حتى يمنا، شقاوة وفوضى وسرية، والسعوديين لك منا ومنا، بالثياب والبدال العسكرية. ايش حاب تقول للجمهور؟ صوتوا لي. نودع مشاري وننتقل للمسابقة اللي بعدها، دعونا نشاهد هذا الفيديو. عبد الله محمد الباري، صف أول متوسط، مسابقة أجمل صوت. قد صوتوني أنا عبد الله محمد من صف أول متوسط. لا وهاليك يا حمام الدوح، لا عرفتنك داوم تخليها، لا وهاليالك تجي وتروح تتبعها ونفسك وترضيها، ذكرتني واشحنتني بالنوح بالحنك اللي قمت الاحيها، وقفت بالحنك علي جروح وسط الضماير كنت مخفيها، وسط الضماير كنت مخفيها. ما شاء الله تبارك الله. ايش حاب تقول؟ صوتوني أنا عبد الله محمد من صف أول متوسط. نودع عبد الله والآن ننتقل للمسابقة اللي بعدها، دعونا نشاهد هذا الفيديو. أنا اسمي علي مريم من صف 2 متوسط، نشارك في مسابقة أجمل صوت. صوتوا لي. لا والله إلا دقت أجراس الفراق، اللي يهدى الحلو يدق الضلوع، يا صاحبي ما يعرف الاشتياق، ودتك الله بالسجود وبالركوع. يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبة بهل الورود تفوح يوم بدابها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تنظر غضاكم يا بعد عيني وعين هدابها.
ما شاء الله صوت جميل ومؤثر. مش تحفظوا الجمهور. والآن وصلنا إلى ختام حفلنا اليوم. نطلب من المشاركين أن يأتوا إلى المسرح لفرز التاج. حمم سمات نحو السماء فأشرقت شمس النجاح مشاعلا وضياء وبدت كغيم بالعطاء تجمعت قطراته غيثا وطولا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجميع الآن يبدأ التصويت الآن. اكتب اسم المتسابق لإجراء مناسب وإنه أجمل صوت في هذا الموسم. الآن الأستاذ علي أحمد والأستاذ حسن كريم راح يجمعون الأصوات. يقول لي أصوات زين أصوات زين يا شباب. طيب نسمع واحد ثاني ممكن يبدعنا اكثر من عادي. عام تفضل يا عام ومويتك معاك ما شاء الله. ودحين هم قاعد يسوون فرز النتائج. اتوقع انك تفوز. الفرقات يوم صعبة لا والله يا قصيدة بالحيل تعبان لا بالحيل تعبان أغيب عنك دوني أرجع وقلبي عني بالحيل مستعد لا بالحيل مستعد الفائز لو قال كالتالي: واحد حصل على 23 واحد حصل على 24 والفائز حصل على 29. اصوات متقاربه جدا. اولا قبل ما اعلن النتيجه اشكرهم على الجرأه اللي هم فيها. للمره الثالثه يظهرون على المسرح ويؤدون اناشيد بشكل جميل. انا متاكد انهم من خلال اللي يسووه الان كسروا حاجز الوهم والخوف من مقابله الجمهور، وممكن تجدونهم في اي مكان. هذا المكان هنا تتعود من هنا انك تكون انسان مشارك وتقدر تقف امام الجمهور وتقول الكلام اللي تبغاه دون ان تخاف ودون ان تحرج. طيب الفائز تعال احمد عشان اعطيك الفائز هو مستعجلين. الفائز هو علي
همم سمات نحو السماء فأشرقت شمس النجاح مشاعلا وضياء وبدت كغيم بالعطاء تجمعت قطراته غيثا هطولا حاري همم سمات نحو السماء فأشرقت شمس النجاح مشاعلا وضياء وبدت كغيم بالعطاء تجمعت قطراته غيثا هطولا حاني فنمى الربيع على قفار قلوبنا زهرا فأورق روعة وبهاء وغدت أمانينا العظيمة واقعا والحلم من بعد ارتقابه داني هذه نجاحات الخبار قد أقبلت بالخير تنشر في الحياة سناء قصص